أيها الإخوة الأكارم، اليوم أتحدث إليكم عن مؤسسة هامة مفضلة لدى الجميع، ألا وهي مركز الدعوة الإسلامية الذي يخدم السنن النبوية في أنحاء العالم. مؤسسه عالي الهمة فضيلة الشيخ أبو بلال محمد إلياس العطار القادري حفظه الله. بسبب سعيه المشكور يقوم اليوم المركز في جميع أنحاء العالم بنشر سنن الحبيب صلى الله عليه وسلم، ولله الحمد قد قام فضيلة الشيخ بإعداد الدعاة المثقفين الذين يلعبون دورا كبيرا في نشر السنن النبوية داخل باكستان وعن طريق السفر إلى أنحاء العالم أجمع. ما هي الأقسام التي يقوم فيها مركز الدعوة الإسلامية بخدمة الإسلام والمسلمين؟ إليكم بعض اللقطات منها. قسم من أقسام المركز قد عده مؤسس المركز فضيلة الشيخ العلامة أبو بلال محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى صلب مركز الدعوة الإسلامية. نعم، أعني قافلة المدينة. بحمد الله تعالى يسافر عشاق رسول الله للدعوة إلى الخير في رحلات دعوية لمدة 3 أيام و12 يوما وشهر و12 شهرا إلى كثير من دول العالم. تخرج قوافل دعوية بهدف نشر تعاليم الإسلام السمحة وإحياء السنن النبوية في أنحاء العالم. ما هي إنجازات قوافل المدينة؟ إنه أمر يصعب بيانه، إلا أن أريكم بعض المقتطفات منه. وصلت قافلتنا من مدينة بروتوريا إلى خومشلنغا بأفريقيا لمدة 3 أيام، والحمد لله. ومن خلال الدعوة إلى الخير أسلم هذا الأخ وسمي بعد إسلامه محمد علي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أصبح أخا مسلما لنا. سبحان الله. سبحان الله. إضافة إلى ذلك هناك قسم آخر مهم جدا وهو جوائز المدينة، وذلك لأن مؤسس مركز الدعوة الإسلامية فضيلة الشيخ حفظه الله أعطانا هدفا ساميا، وهو علي محاولة إصلاح نفسي وجميع أناس العالم. ونستطيع محاولة إصلاح جميع أناس العالم بالسفر في سبيل الله مع قافلة المدينة، أما إصلاح النفس فبالقيام بمحاسبتها. ولهذا وضع لنا الشيخ آلية لمحاسبة النفس، هي مجموعة أسئلة نستطيع من خلال الإجابة عنها إصلاح أنفسنا، وهي تناسب تماما مختلف فئات المجتمع. فللإخوة المسلمين 72 سؤالا و63 للأخوات. هنالك أسئلة للصغار ذكورا كانوا أم إناثا وذوي الاحتياجات الخاصة بل وحتى السجناء. ماذا في هذا الكتيب من علم؟ وما هي الأسئلة التي يحتويها؟ أنصحك بشرائه وقراءته والالتزام بالعمل بما فيه حتى تبدأ حياتك من جديد في طاعة الله. بفضل الله تعالى قد بنى مركز الدعوة الإسلامية قسما رائعا لنشر تعاليم القرآن والسنة، واسمه جامعة المدينة. طبعا هذه الجامعة أنشئت لإعداد علماء الشريعة، وقد قام مركزكم ببناء عشرات بل مئات الفروع لجامعة المدينة، وإلى الآن قد بلغ عددها حوالي 529 جامعة لنشر علوم القرآن والسنة داخل باكستان وخارجها، كما توجد في مدن الهند المختلفة وفي مدينة برمنغهام ببريطانيا وبرادفورد وسلاو. وما زال بناء المزيد من الجامعات مستمرا في المدن المختلفة، وكذا في مومباسا بكينيا، وفي مدينة مامبوتو بموزمبيق وموريشيوس، وفي مدن بنغلاديش المختلفة، وكذا في مدينة نيبالغانج قد أقيمت فيها جامعة رائعة جدا. هذه الجامعات هي مصابيح نور وعلم ومنارات هدى ورشاد تضيء أنحاء العالم. بفضل الله تعالى يتعلم في هذه الجامعات كلها داخل باكستان وخارجها أكثر من 44 ألف طالب وطالبة. الحمد لله أن مؤسستنا مركز الدعوة الإسلامية تخرج كثيرا من العلماء للأمة الإسلامية في كل سنة. دخل في الإسلام والتحق ببيئة مركز الدعوة الإسلامية، ولله الحمد رغم سنه الكبير أراد تعلم الشريعة، ولعله استمع إلى فضائله وسجل بالجامعة. والآن كم هو عمرك؟ 73. هو اليوم في سن 73 من عمره قد تخرج من جامعة المدينة. هيا نتحدث عن خدمة جليلة أخرى لمركز الدعوة الإسلامية. طبعا له قسم عظيم آخر كأنه يضيء بلدان العالم بنور القرآن الكريم، ألا وهو مدرسة المدينة. لو تحدثنا اليوم في عام 2018 عن عدد مدارس المدينة للمركز في داخل باكستان وخارجها لعلك تستغرب عند معرفته، فقد تجاوزت فروع مدرسة المدينة 2700 مدرسة، وما زال يتعلم فيها أكثر من 128 ألف طالب وطالبة قراءة القرآن مجانا، إضافة إلى حفظه عن ظهر قلب. أما لو تحدثنا عن عام 2017 فيذكر تقرير مدارس المدينة للمركز لهذه السنة فقط أنه قد أكمل فيها حفظ القرآن أكثر من 5200 طالب وطالبة، إضافة إلى أكثر من 20,500 طالب وطالبة
أكملوا قراءة القرآن. ومنذ تأسسها وإلى الآن أكمل أكثر من 74 ألف طالب وطالبة حفظ القرآن الكريم، إضافة إلى أكثر من 200 ألف طالب وطالبة أكملوا قراءته من المصحف الشريف. سبحان الله، شاهدتم مناظر رائعة لمدرسة المدينة وجامعة المدينة، لكن هناك كثير من الدول يرغب مواطنوها في تعلم القرآن الكريم والدراسات الشرعية، ولم تتيسر لهم هذه السهولة، وذلك لعدم توفر مدارس المركز وجامعاته قربهم. نظرا إلى هذا قام المركز بمشروع لإيصال تعليم القرآن والسنة إليهم مستفيدا من خدمات الإنترنت، فأسس قسما فريدا من نوعه اسمه مدرسة المدينة أونلاين في دول عديدة. نعم، حوالي 64 دولة يتعلم فيها عبر النت آلاف الطلاب والطالبات قراءة القرآن الكريم قراءة صحيحة، إضافة إلى الدراسات الإسلامية. وإلى الآن لدى مركز الدعوة الإسلامية أكثر من 25 دورة شرعية متاحة عبر الإنترنت، وقد وصلت فروعها إلى قرابة 19 فرعا في باكستان بحمد الله تعالى، وآلاف المدرسين من الإخوة والأخوات يعلمون فيها قراءة القرآن الكريم والدراسات الإسلامية. وفي 64 دولة يضيء آلاف الطلاب من بين الرجال والنساء والأطفال قلوبهم بنور القرآن الكريم والدراسات الإسلامية. كان هناك طلب من جميع أنحاء العالم، وهو أن يقوم مركز الدعوة الإسلامية بإنشاء نظام تعليمي يجمع فيه الدراسات الدينية والعصرية حتى يتخرج الطالب من المدرسة عالما جيدا أو متدينا. فأحس المركز بحاجة الأمة الإسلامية إلى ذلك، فقام فورا ببناء قسم مهم جدا سماه دار المدينة. ولله الحمد بدأ يفتح فروع دار المدينة في مدن مختلفة في باكستان دون توقف، وقد افتتح مزيدا من فروعها في بلاكبيرن في بريطانيا وفي مدن الهند المختلفة. وإلى الآن وصلت فروع دار المدينة إلى 51 فرعا يتعلم فيها تبعا لنظام تعليمي عصري أكثر من 15 ألف طفل وطفلة الدراسات الشرعية، إضافة إلى الدراسات العصرية بكل أنواعها. ورد في الحديث الشريف: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. يقوم المركز ببناء قرابة 600 مسجد في سنة واحدة. لو حسبنا معدل بناء المساجد مقارنة بأيام السنة وهي 365 يوما، لوجدنا النتيجة أن المركز يقوم ببناء قرابة مسجدين كل يوم في بقعة من بقاع الأرض. أيها الإخوة الأكارم، هناك قسم آخر وهو غني جدا عن التعريف بكل تأكيد، إنه قناة مدني الفضائية. هذه القناة التي جل نور علمها ظلام الآفاق، فهناك من أسلم بعد أن شاهدها، وهناك من ترك شرب الخمر، وهناك من ذرفت عيناه الدموع خشية من الله تعالى وحبا لرسوله صلى الله عليه وسلم، وهناك من تحركت روحه وتعلق قلبه بالصلوات الخمس. فقناة مدني قناة دينية هدفها إيصال السنن النبوية إلى كل المسلمين في بيوتهم. وها هي قناة مدني اليوم تبث ب3 لغات: البنغالية والإنجليزية والأردية، كل منها على حدة على 7 أقمار اصطناعية في جميع أنحاء العالم تقريبا. نريد أن نتحدث الآن عن ذوي الاحتياجات الخاصة، وهذه الفئة من المجتمع تعاني من قلة الرعاية والاهتمام حتى من قبل أهليهم في بعض الأحيان، وخاصة في الأمور الدينية والتربوية. ولهذا فقد أولى مركز الدعوة الإسلامية هذه الفئة الاهتمام الكبير والرعاية الفائقة، فخصص دعاة لتعلم لغة الإشارة ليذهبوا إليهم لتربيتهم وتعليمهم أمور دينهم وآخرتهم. قام المركز قسما للرعاية الصحية يقدم العلاج للعلماء والآئمة وطلاب تحفيظ القرآن الكريم والمدرسين والدعاة، حيث يوفر المركز للعاملين لديه الخدمة الجيدة والرعاية الكريمة، وكذلك يقدم هذه الخدمات لعائلاتهم. وبذلك يصرف مركز الدعوة الإسلامية على علاج ما ذكرناه ملايين الروبيات شهريا. وإذا رغبت في المساهمة في علاج المسلمين المحتاجين فنرجو منك أن تتواصل معنا. أيها الإخوة الأكارم ومشاهدي قناة مدني، مركز الدعوة الإسلامية مؤسسة كبيرة جدا، وبالتالي الحمد لله له فروع كثيرة في أنحاء العالم يتجمع فيها مئات الآلاف من الناس، خاصة في المناسبات الدينية كالمولد النبوي الشريف وشهر رمضان المبارك وليالي العشر من ذي الحجة، بالإضافة إلى ذكر أولياء الله تعالى، وكذلك الاجتماعات الدينية والمناسبات العطرة. ويقيم المركز في هذه المناسبات الكثيرة مأدبة طعام للحضور، وهذه المأدبة المباركة ينفق لأجلها الملايين من الروبيات، والأموال التي تنفق عليها يتبرع بها محبو الله ورسوله، فهنيئا لمن يشارك في هذا الخير العظيم. وأنت يا أخي إذا أحببت أن تشارك إخوانك في هذا الثواب فاتصل بالمركز.
ليس هناك منحا من مناحي الحياة لا يقوم بخدمته مركز الدعوة الإسلامية. وإذا تحدثنا عن التجار، يذهب دعاة المركز في أنحاء العالم إلى مكاتب نقابة التجار وبورصة الأوراق المالية والغرفة التجارية ويقومون بتوجيههم إلى الخير. أيها المشاهدون الأعزاء، لقد شاهدتم خدمات مركز الدعوة الإسلامية التي يقدمها لنشر علم الدين، وله أيضا جانب آخر رائع جدا، وهو تقديم المساعدة للمسلمين كلما نزلت بهم كارثة طبيعية في أي بقعة من بقاع الأرض، فيتقدم أبناء من المركز إليهم لإنقاذهم، إضافة لمساعدتهم بالمواد الغذائية ككارثة الزلزال التي حلت ببلدنا باكستان قبل سنوات عديدة، إضافة إلى كارثة الفيضانات التي خلفت مئات الآلاف من المشردين المسلمين هاجروا قراهم وأراضيهم حتى أقاليمهم، فسارع مركز الدعوة الإسلامية إلى مساعدتهم المالية والغذائية. أما الكارثة التي حلت قبل أيام بمسلمي بورما والتي تفجعت بها البلاد والعباد، قدمت حينها مؤسستنا مركز الدعوة الإسلامية لهم المساعدة الرائعة بعد أن قام كثير من المسلمين بمساعدته لهم، حيث ذهب بالمساعدات أبناء المركز عبر طريق وعر إلى تلك البقاع التي كان مسلمو بورما المظلومون يسكنونها وهم في حالة سيئة، فقدموا لهم المواد الغذائية. ليس هذا فحسب، بل وبنوا لهم مصلى مؤقتا لأداء الصلوات، كما هو حال الإخوة المسلمين السوريين في هذه الأيام الذين يعيشون مصائب عظيمة. وما زال مركز الدعوة الإسلامية يقوم بخدمة هؤلاء المساكين في تركيا وألمانيا، لذا ندعوكم لتقفوا جنبا إلى جنب مع المركز لمساعدة المحتاجين. أيها الإخوة الأكارم، الوقت طال دون أن أكمل الكلام عن المركز. دعونا في الختام نتابع انطباعات الشخصيات الكبار الذين زاروا مركز الدعوة الإسلامية واقتربوا من بيئته والتقوا بفضيلة الشيخ. ترى ماذا قالوا عنه؟ مرحبا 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 مرحبا. الشيخ محمد الياس القادري، أمير السنة بجماعة المباركة في باكستان كراتشي، طول الله عمره في عافية وأمده بتمام العافية ودوامها والشكر عليها، وبارك في جهوده وأثمر جميع مساعيه وجعلها مشكورة واسعة الثمرة بالنفع والانتفاع. وبارك الله تعالى في أهل المركز والقائمين بالشورى وأنواع الأعمال الصالحة والخدمة في هذا المركز المبارك وما تفرع عنه في الدعوة الإسلامية على منهاج السلف الصالح من أهل السنة والجماعة أتباع الصحابة والتابعين. أتلذذ عندما أكرر اسم شيخنا، أتلذذ أطيب ما أتلذذ بطعام الحلو. حقيقة نحن سعداء جدا برؤية فضيلة الشيخ. نسأل الله تعالى أن يمد في عمر شيخنا وأن ينفعنا وإياكم به. هذه الأمة لا تزال تنجب أمثال هؤلاء الرجال، وستظل الأمة بخير ما دامت ملتفة حول هؤلاء العلماء. أحيانا الألسن تتكلم وأحيانا العيون تتكلم، وهنا أرى القلوب والأرواح تتكلم. والشيخ لا يكون شيخا إلا إذا نفعك حاله قبل أن ينفعك مقاله، وأنا الفقير أشعر بهذا الحال. فإن الأمة أحرى أن يكون فيها أناس كثيرون مثل الشيخ إلياس الله يرضى عنه. وطالما تابعنا سيد الشيخ إلياس القادري، وهو الحنفي المذهب القادري المشرب الماتريدي المعتقد، طالما تابعناه وهو يبدأ خطاباته بكلمته صلوا على رسول الله، فهذه المحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأتي منها إلا كل خير. سيدي الشيخ إلياس، إن الله يسأل يوم القيامة عن صحبة ساعة، ونحن قد جلسنا معك ساعة، فلا تنسنا يوم القيامة. الناجي منا يأخذ بيد أخيه إن شاء الله تعالى. زادكم الله توفيقا وسدادا. والعالم الإسلامي الآن
مفتقر إلى مثل هذه المؤسسة العظيمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه الدعوة وأن يبارك في أهلها وأن يجعل الشيخ محمد إلياس إن شاء الله مباركا وأن يبارك في جهوده. إلى الأحبة في مركز الدعوة الإسلامية وفي قناة مدني، القلوب موصولة، فهنيئا لكم يا حملة الدعوة تجوبون بها أقطار العالم بعمائمكم وقلوبكم وأرواحكم ونورانيتكم. جزا الله خير إخواننا في هذه القناة المباركة وفي مركز الدعوة الشيخ إلياس وأهل المشورة ومن هم في هذا المركز وفي فروعه في العالم أجمع. حقيقة ما رأيناه من أعمال مباركة في هذا المركز العظيم المبارك، وما رأيناه من علم وآداب وتقدم وكل خير، والله يشعرنا بالسعادة. دائما كونوا بحضرة الشيخ إلياس، فهو المرشد الرباني والوارث المحمدي